هذه محلات الرئيس والتي يعاني فيها عدة ناس. صباح الخير سي بلال. صباح الخير سي رمضان. كيفك داير اخويا؟ راك تشوف اخويا، راح تشوف النو والمشتى والميزيريا والهم، وتشوف ما تلاقيناش ما نطولوا نسرق قشنا كي قشنا كي قش البوز عندك هذا. انت عندك بزاف تسكن هنا؟ عندي في 3 سنين وانا نسكن هنا. الله يبارك. مشيت عند السلطات، مشيت عند الدائره، مشيت للولايه، مشيت اتصلت بهم كاع درنا ما تلاقيناش ما طولناش. قش الباز مسكين، الباز هو راقد ما عندوش يلبس، ما طولناش. هاك تشوف رانا عايشين. ها هذه الدار تاعك كاع؟ ها كوزينه وين، ها وداني les besoins تاعه، ها طواليت ما عنديش ما potage، نغسل هنا مواعين نغسلهم هنا، نتعشى هنا ونفطر هنا ونرقد هنا، en face toilette ونرقد هنا. هذه هي ال chambre تاعك؟ هذه هي ال chambre، هاي فيها même pas 10 mètres carrés. هاك تشوف بعينك، ها تصور وتشوف، ها مواعين، ها الغاز وين وها الطواليت وين، بنادم ها وين يدي صوالحه هنا كلشي. هذه وداير، وراك داير ال dossier خويا؟ درنا dossier في 2014، درنا dossier في 2014 ورحنا نروحوا عندهم مرارا وتكرارا، يوميا نروح عندهم. نص قشين قاس نص قشته، رحنا عندهم مرارا وتكرارا. مشينا عند ال dossier تاعنا وعطينا التصاوير، ها هما التصاوير. قال لي صور لي وجيب لي، وليت جبت له التصاوير، ها هما. ها بدا التصاوير تاع البوز ثاني، كان واحد لافيته قال لها راني مغبون عطيني السكنه. ها راك تشوف هذا البوز مسكين وراه في عمرها 4 سنين، ومامو راه يقرا وكره كيما البوز مسكين، ما راه ما يقرا ما والو، مسكين عندها اضطرابات نفسيه، كثرت المشاكل والضيق كلهم الزقا في الدار كلهم مكتوم، الضيق ما عندهاش ما قوي يلعب مسكين. ها راه راقد يضل راقد مسكين، كان عينك تشوف. قول للسلطات اش راك؟ مشينا عطونا غير سكنه سطروا فيها ولادنا، هذا ما كان، اما طالبين عندهم والو، طالبين عندهم ni خدمه ni والو، غير سكنه سطروا فيها هذا البز باش يطلع يقرا ويطلع يكون حاجه في المستقبل، هذا ما كان، ما طالبين عندهم والو. وانا في 3 سنين حنا ساكنين في هذا الحانوت هنا، وفي الوقت الحالي راني في الوقت المحاكم، راني في الشرع، جاو الشرطه باش يخرجوني وكل الجمهوريه عطاهم باش يخرجوني، وقلت لهم انا ما نخرجش منه، انا منا مانيش خارج. ما عندكش وين تروح؟ ما عنديش وين نروح. الا بغاو يجيو يقيسوني ولا ديالهم برا في الزنقه، نرفد ولادي ونروح نحرك نديبوطي ولا. شكرا شكرا. هنا نحط هنا المراه وتحط bassine هنا وتغسل، هنا تغسل في الطواليت. وين ندير في الطواليت، وين ندير les besoins تاعي، وين نغسل، وين ناكل، وين ناكل، وين نشرب، وين ندير صوالحي. هذا هو. راك تشوف حالتي كي راه داير. والسكاني راهم غير مبلعين، كاين اللي داها وما يستاهلهاش، داو سكاني ومبلعين وراهم يكلوهم، ما عرفتش عن واحد كان سكن تاعه داها منا كلها منه، ما ساكنينهم كاع، والولي على بالهم والشباب وال maire على باله. هذا ال reçu تاعك خويا؟ هذا ال reçu تاعي، هذا الطعن درته هذا الطعن الزاوج، هذا الطعن الزاوج درنا طعن في 2017 في الليسته الاولى اللي خرجت، ودرنا طعن في الليسته الثانيه اللي خرجت، هذا الطعن الزاوج. شكرا. هذه هي.